الجزائريين خوتنا، وحنا الوجاده الجهة الشرقية كتربطنا العلاقة مع الجزائر من قبل الاستعمار. هي الجاهل الوجاده الجهة الشرقية ملي كانت الجزائر مستعمرة كانوا اخواننا المجاهدين ديال الجزائر كانوا يضربوا من وجده، كيقتلوا الاستعمار الفرنسي وكيهربوا، كيدخلوا مع النفق اللي كان في الجهة الشرقية، من النفق تحت الارض. انت يا الشيطان، انت اكبر ولد الحرام، انا نقولها لك من هنايا. الا كانوا والديك ربوك هاد التربية، الا ان حتى انت منهم، انت ماشي مغربي. ما حد كتقول هاد السمية كرغولي، يعني انت ماشي مغربي، انت الشيطان، وانت اللي بحالك انت هما اللي يديروا الفتنة في سوريا، اللي داروا الفتنة في العراق، اللي يديروا الفتنة في ليبيا، في غزة، في فلسطين، لان انت كدير الفتنة. الجزائريين خوتنا اللي يقولوا شفت بحالك انت اللي كدير اللايفات وكتعرف الجزائريين وهما كيعاوتاني كيعايرونا في ولي الامر ديالنا، وهي غادية وهي زايدة. انت اكبر شيطان نقولها لك. الجزائر خوتنا، وكنحط على الفيديو لان السرقة يبقى سارق، واخا خويا الا سرق والله حتى نحط عليه فيديو، ومازال نحط عليه فيديو ونزيد ونزيد ونزيد. يا الشيطان.